أصبحنا وأصبح الملك لله. أكيد دلوقتي بتسأل نفسك مين اللي أقرع أبو نضارة اللي قدامك ده؟ تعال أحكي لك أنا مين. أنا يوسف ياسر أو أبو ياسر، صانع محتوى مش قديم ومش جديد أوي. كان عندي تجارب مع قنوات خرا زمان، بس بقالي على القناة دي أكتر أو داخل على 8 شهور أو 9 شهور. والمشكلة إن ال8 شهور دول عملت فيهم 8 فيديوهات بس. أنت متخيل؟ 8 فيديوهات في 8 شهور، يعني لو قسنا كل شهر مش عارف فيديوهين او كل شهرين فيديو، فالاسلوب ده انا جالي اكتئاب منه وحاسس ان انا تعبت. فقلت اطلع في سكام كده وايه، ابدا احاول اعمل فيديوهات بالفيسكام وحاولوا تدعموني فيها على قد ما تقدروا يعني. فالمحتوى القناه الجديده هيكون ايه يعني، هيبقى احسن من المحتوى اللي فات، هيبقى مفهوش شتايم. المحتوى القديم كان فيه شويه شتايم كده، معلش. ويعني الناس اللي عارفه المحتوى القديم هتعرف فيه اللعب، العاب غريبه، العاب رعب، مش عارف ايه، العاب بتنجانه. ممكن نلعب اف سي او اي فوتبول او العاب رعب كده باقتراحكم، هنلعب وهنظبط الدنيا ونطلع ستريمات. ولو كملت ونجحت على يوتيوب هيبقى هو ده الفيديو اللي هيتعمل رياكت عليه بعد سنتين تلاتة، والله الله اعلم يعني هيبقى امتى. بس هنشوف ان شاء الله تبقى حاجة كبيرة. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس. وسلام يا برنجي، على طول بقولها في الصوت بس اول مرة اقولها في الفيديو. يلا سلام.